السلام عليكم، مرحبا بكم خياتي، فيديو جديد في قناتي. ان شاء الله هذا الفيديو كما تلقاكم بخير وصحة جيدة يا رب. نبداو la vidéo تاعنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. البنات، حبيت نشارككم اليوم بكرتونه رمضان 2024. على بالكم ما بقالناش رمضان، ان شاء الله يا ربي اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ان شاء الله يا ربي يلقاكم بصحة وجيده. اصحاب البطالة، حبيت نساعدكم بهذه القائمة باش تلقاو افكار واش ديروا. تقدري ديري كرتونة تاع رمضان 2024 سهلة يا البنات، غير نحي 500 الف من كل شهرية تاعك يا البنات. على بالي بلي البطالة تاعكم تقدروا تشرو بها بزاف حوايج. هنايا 500 الف تقدري تنحيهم chaque شهر، وكي توصل ان شاء الله يا ربي رمضان تكون الكرتونه تاعك معمره وتقدري كيفاه تجوزي رمضان تاعك يا البنات. ان شاء الله نجوزوه بصحة والهنا. شوفي، تبعي معايا غير هاد القائمة. على بالي بلي هاد الحوايج غاليين، بصح كي تسلكي حاجة حاجة على بالي تقدري تنحي بزاف حوايج عليك. وكيما رمضان ما بقالناش يا البنات، صافي تقدري تنحي chaque سمانه اذا شريتي هكا حاجة لدارك وتقدري تنحي حاجة للكرتونه تاع رمضان تفيدك. كيما المواد الاساسية لازم يا البنات، هنايا درت لكم كامل مواد اساسية ومواد التنظيف، التوابل يا البنات. هاد الحوايج تقدروا تنحوهم دوكا وما يفسدوا لكمش، تبعوا غير الطريقة تاعي. هنايا عندكم 500 الف اللي راهم يخلصوا البطالة، واللي même اللي عندهم مصروف تاع شهرية تاع الزوج تاعهم، ولا اللي عندهم شهرية خاصة بهم اللي خدامات، تقدري تبعي هاد الطريقة. بصح هاد القائمة يا البنات جبتها لصحاب البطاله، على بالي بلي ما راهمش يصرفوا دراهمهم كي شغل يديروا هكا ال programme لوقتهم ولا الدراهم تاعهم باش يديروا بها. لازم تنظمي حياتك يا سيداتي باش تخرج لك هاد الكرتونه سوا سوا. هنا نحي غير 500 الف، هاد 500 الف ساهلين ماهلين، اذا نحيتيهم تقدري 2024 ان شاء الله يا ربي الكرتونه تاعك تكون معمر تنحي بزاف حوايج من طريقك. chaque شهر يا البنات كي تخلصوا نحو 500 الف، ولا اذا عندها الزوج تاعها تقدر تنحي هكا منه شوية شوية، chaque كي تشري للدار ولا تزيد له حاجة زيادة. par exemple اذا قال لك الزوج تاعك واش نجيب لك، قولي له بلي ديري له هكا زوج ريتلات تاع زيت، تقدري تنحي وحده الكرتونه وحده ديريها للدار هكذا باش الكرتونه تاع رمضان تعمر لك. même الزوج تاعك يا البنات تساعديهم. وتاني الحاجة اللي المليحه فيها تقدري تنحي بزاف حوايج وتلقايهم، même هادو الحوايج تقدري تلقايهم في الكرتونه رمضان، ولا اذا عندك كاش مناسبة ولا مليح واحد يا البنات كيما يقول لك جداتي لازم نديرو المخزن في الدار باش تلقاي هاد القائمة. وهاد الكرتونه تاع رمضان يا البنات 2024 ماشي تشريها خطره واحدة، لا، جبت لكم افكار كيفاه ديروا باش تلموا في الكرتونه تاعكم. بالنسبة اللي راهم يشروا الزوج تاعهم هما اللي راه يدير القضية نتاع الدار، تقدري تكتبي له زوج حاجات chaque خطره كيشري هو ولا chaque سيمانه كيشري هو، تقدري ديري له زوج سكر، وحده تخبيها في الكرتونه وحده تستعمليها. هاد les astuces ولا غير ملاح يا البنات، même كي يجي رمضان ان شاء الله يلقانا ان شاء الله يا ربي بصحة جيدة، تقدري تنحي بزاف اتعاب عليك ويقعد لك غير حاجة خفيفة تماك، ما تخافيش من شغل بزاف قضيان ولا même الارتفاع الاسعار. même الارتفاع هاد الاسعار يا البنات astuce مليحة، قلت لكم les prix راهم يزيدوا، انتيا تنحي بزاف حوايج من طريقك. كيما نقولوا زعما كاين نسا يقولوا بلي الحوايج بلي يتفسدوا ولا même في الحوانت راهم في stock يقعدوا حتى رمضان normal ما يتفسدوا لهم ما والو. يقدر مول الحانوت يبيع لك السكر عنده 4 شهور 5 شهور في stock تاعو، يبيعوا على حسب les prix اللي يديروه في رمضان. هاد القائمة جبتها لك وتفيدك وتساعدك، على بالي تنحي لك الهم تاع القضيان هذا. والقضيان كما تعرفوه لازم chaque شهر ولا لازم chaque سمانه ولا كي يخلص لك حاجة لازم نشروه، من بين الاساسيات المشتريات. ما تقولي زعما ما نقدرش نشري هذه ولا لا، تقدري تنحي حاجة بحاجة. alors là اللي راهم يخلصوا البطالة profitez باش تنحوا بزاف حوايج عليكم كيما الاساسيات هادو ولا المواد التنظيف، même هادو كامل هاد القائمة. دوك نشرح لكم يا البنات، تبعوا غير la vidéo حتى الاخر، وما تنسونيش بالاشتراك في القناة وديروا لي تعاليق و partagez لي هاد la vidéo باش تلحق كامل البنات ويساعدوهم النساء اللي راهم قاعدين في الدار ولا اللي راهم يخلصوا في البطالة باش يساعدهم. افكار كيما هادو يهمكم يا البنات، والله غير اللي راهي حابة دير هكا الافكار كيما هادو يساعدوها بزاف وتنحي. وهاد القائمة يا حبيبتي ماشي تشريها في خطره، لا، واللي عندهم هكا شهرية bien تقدر تسلك بزاف حوايج منها تشري، واللي ما عندهاش مدت لكم بزاف طرق. اللي راهم يخلصوا في البطالة غير profitez ونحي 500 الف. ما قلتلكش ديري كامل الشهرية تاعك، لا حبيبتي، تقدري تصرفي شغل دراهمك. كاين واحد يطيح مريض ولا هذه الدنيا ولا يكون عندك هكا حاجة حبيتي تشريها ولا لا، لا، تبعي غير الطريقة، نحي غير 500 الف chaque الشهرية تاعك، ولا نحي 300 ولا 200. كيما حبيتي، المهم نحي quantité من طريقك. هذه هي القائمة اللي وجدتها لكم يا البنات. وحنايا موالفه ندير قائمة هكا من قبل رمضان، بصح من نهار اللي فتحت قناة مازال ما درتش معاكم، مازال ما بارطاجيت معاكم نشارككم القائمة تاع الكرتونه تاع رمضان. هاي ليك هاد الخطرة حبيت نديرها في قناة، على بالي بلي راهم يديروا كامل في اليوتيوب، قلت علاه ما نشاركش مع حبيباتي القائمة تاع الكرتونه تاع رمضان ونزيد نفهمهم كيفاه يديروا. كيما الاساسيات لازم يا البنات، عندنا الزيت، كيما الزيت ما تقدرش تفسد، وعندنا تاني السكر ولحظة والزبده تاني اللي حابة تشري زبدة والقهوة. ومديت لك الطريقة اذا حبيتي تشري زعما زيت هكا للدار، زيدي شري زيت لميها وخبيها. وكاينه شربه وكاين الارز وكاين طماطم مصبره كيما الخل ماء زهر. يا حبيبتي الاساسيات تقدري تنحيهم من الطريق، وهما الحوايج اللي نستعملوهم ما نقدروش نستغناو عنهم وحاجه واعرين. وهنا مواد التنظيف كما على بالكم في رمضان، انا وحده نحب نقرا في شهر رمضان، نحب كامل نلقى، بصح في شهر رمضان نزيد نغسل كلش باش نجوزوه نفوتوه غاية. عندنا جافيل، عندنا غسول الاواني، عندنا غسول الملابس، عندنا les lavettes، عندنا صابون، عندنا مزيل الدهون، عندنا فور اكسبريس، عندنا صانيبو والنشاف يا البنات. انا مولفه نشري النشاف. عندنا معطر الجو، انا toujours نشري معطر الجو هكا في رمضان، نزيد نحوس غير على المعطرات اللي يزيد لنا كي شغل نفوتوه غاية. عندنا منظف زجاج تاع الخشب، وتاني التوابل côté تاع التوابل يا البنات قد ما نحيتي مليح. Alors la توابل كي تنحيهم هكا نلعبكم في رمضان نطيبوا بهم بزاف بالتوابل باش يمدنا بنة رمضان كيما يقول لك. في التوابل عندك فلفل اسود، فلفل احمر، عندك راس الحانوت، الكمون، القرفه والثوم بودره، العكري، même ثوم اذا نحيتيها ما تفسدلكش يا البنات. عندنا ورق الرند، عندنا زعتره، عندنا الكزبر، عندنا بزاف حوايج. هنايا وصلنا للجزء تاع الحبوب والمعجنات. كما تعرفوا يا البنات تقدروا تخبوهم لمدة اطول، كيما الجلبانه تقدري تشريها يابسة ولا تشريها ديريها في ال congélateur، ولا الحماص، ولا اللي عندهم ال congélateur تاعهم مليح. هنا كيما هكا راهي تواسل الجلبانه تاعها ديرها في ال congélateur، même الارز، même اللوبيا خضراء تقدري ديريها في ال congélateur يا البنات ما تفسد لك ما والو. حنايا الارز نديرو فيه macédoine في رمضان، même المقارون نديرو بها السلطة تاع المقارون، سباغيتي، تليتلي، كسكس. الكسكس حنا تاني نديروه في السحور، نديرو هكا المسفوف ولا نديرو سفه تاني زبيب يا البنات. هادو كامل راهم الاسعار تاعهم يرتفعوا يا رمضان في الشهر رمضان، غير profitez يا البنات. كيما مستلزمات الكوزينة لازم كيما تعرفوا نستعملوا بزاف rouleau تاع Kotex ولا ال papier torchon، هادو تقدري تشريهم ما يفسدوا ما والو. كيما سيلوفان نستعملوه بزاف في رمضان، papier cuisson الالومنيوم، هادو من بين المستلزمات في الكوزينة نستعملوهم toujours في رمضان. و sachets poubelle البنات حاشاكم، même les sachets تاع congélation حنايا نشريهم يا البنات ملاح بالبزاف، تقدري تكونجلي بها اللحم ولا تكونجلي بها الجلبانه، ديروهم بهم يتباعوا عند شروهم يا البنات في supérette. اخر جزء اللي جبته لكم من المستلزمات، هادو ما تقدروش تشروه دوكا parce que يفسد لكم، هادو même مده الاستهلاك لازم ما تطولش بزاف، كيما مايونيز ولا هريسه والكاتشوب ولا موطاد، وثاني les fromages كيما la mayonnaise يا البنات اذا شريناه دوكا حاجة باينة يفسد. Alors là اللي عندهم فريجيديرات هكا خاسرين ولا ما يديروش مليح، هادو خليهم الجزء اخر من رمضان تقدروا تشريهم، parce que شريتو كامل الحوايج اللي صعاب يا البنات، هادو ساهلين كيما الهريسه والكاتشوب ولا الموطاد ولا même les sauces algériennes، هادوك ما تقدريش تشريهم من دوكا تخبيهم. تاني ال thon ولا زيتون اسود اخضر، هادو خليهم حتى الاخر. اللي يطيبوا اللحم الحلو كيما الاناناس ولا البرقوق العينة، هادو كامل التمر الديول ديريهم، الديول تاني تقدري ديريهم في الدار ولا تشريهم. هادو المستلزمات اللي تقدري تخليهم حتى الاخر ان شاء الله من شهر رمضان باش تشريهم. هنايا بالنسبة لاخر الجزء اخر من المستلزمات يا البنات، خلوه حتى من قرب رمضان، يقرب رمضان هكا بسمانه. حنايا في دارنا كي توصل هكا مازالو سمانه ولا زوج سمانتين باش نشروهم، parce que المواد يا البنات ما تقدروش تشريهم à l'avance، même الخضر والفواكه خليهم من la fin. هنايا يا البنات والله غير كيما قلت لكم ب 500 الف تقدري ديري الكرتونه تاع رمضان تاعك، même تنحي 100,000 ولا 200,000 قد ما نحيتي مليح. مهم دسي حاجة هكا الكرتونه تاع رمضان وتعمر لك باذن الله وتفوتي رمضان غاية ان شاء الله يا ربي بصحة والعافية يا رب. مهم يلقاكم هذا هو الاصح كما يقول لك، بالصحة والعافية، ونفوتوه مع اللي عزاز علينا واللي عزاز عليكم. هاد القائمة يا البنات مليحة. الحاجة الثانية اللي مليحة فيها تقدري. تقدري تلقاي هاد الحوايج اذا عندك مناسبة ولا عندك كاش هكا العارضة، ولا تقدري ترفدي من هذيك الكرتونه وتقدري تاني تلمي بزاف حوايج يساعدوك. Alors لا وحده اللي تخمم في راجلها، ولا وحده اللي حابة تعاون هاك شغل الزوج تاعها، ولا اللي تقدر تعاون même الاهل تاعها، ماشي غير بالنسبة للمتزوجات كيما انا مازال ما تزوجتش راني مخطوبه، بصح راني نعاون في دارنا، ندير لهاد الكرتونه تاع رمضان ولا الحاجة اللي نقدر نعاون بها دارنا، نعاون بها دارنا يا البنات. عادي تقدري تنحي بزاف حوايج. Alors لا الاساسيات البنات اذا نحيتوهم من الطريق، هذوك الحاجة الواعرين. وثاني ال côté تاع ارتفاع الاسعار كيما معروفين حنايا عندنا مع وصول اي مناسبة دينية، رمضان ولا المولود ولا العاشوره، واحد يقول صراحة يرتفعوا الاسعار، ما يخموش كامل في الزوالي. هذه القائمة جبت لكم لناس زواليه ولا اللي راهي تخلص البطالة، تقدري تفوتي رمضان بدون شغل تخمام. ولا حنايا كعائله، عائلة واحد مسؤولة على عائلة، كي يجي هكا المناسبة ولا يجي مع ارتفاع الاسعار وهو ماشي خدام، كاين بزاف مشاكل. صافي اذا درتي له هكا قائمة تاع كرتونة، تقدري تساعديه وتنحيه تاني، تنحيك حاجة كبيرة من شغل من الطريق. même قلت لك même ب100,000، ولا اذا حبيتي مع الزوج تاعك برك تنحي، اذا قلتي له شري زوج تاع الزيت، وحده دسيها وحده تستعمليها، astuce مليحة، وعندك وقت باش تلمي اكبر كرتونة لرمضان ان شاء الله 2024. هاد الافكار مليحة بالبزاف. قلت لك 500,000 ما عندها ما دير لك، ما عندها ما اذا كليتيها برك هكذاك، بصح اذا دسيتيها في كرتونة تاع رمضان دير لك بزاف حوايج يا البنات. هادو هما تقدري تساعدي بهم كشغل في الزوج تاعك، ولا تنحي المصروف تاع الدار. هاد الافكار يا البنات ملاح، واحد ينظم حياته، واحد ينحي اكبر حاجة في طريقه هي الحوايج. même تقرصي بين ال côté تاع ال prix، قلت لكم حنايا الغلاء تاع الاسعار toujours يرتفعوا البنات، عمرك ولا تخمي تقولي زعما يهبطوا الاسعار، لا يرتفعوا. اشري غير المواد الاساسية، اشري استعملي هاد القائمه. وصلنا الى نهاية الفيديو، ما تنسونيش ال j'aime والاشتراك في القناة تاعي باش القناة تاعي راهي تطلع، يعني الحمد لله يا ربي بيكم يا البنات، toujours نشكر فيكم. والحاجة اللي حبيت نقولها لكم، ان شاء الله يا ربي رمضان هذا يلقاكم بصحة جيده. راني ندير لكم bye bye بيديا باش تشوفوني، وهاد القائمة ان شاء الله يا ربي تقدروا كامل تشروهم، ان شاء الله ربي يفرج على كل مغبون، وتقدروا ان شاء الله تجوزوا رمضان كشغل بصحة جيدة مع اللي عزاز عليكم، وشاك واحد وعلى حسب مقدوره. هاد القائمة يا البنات مديت لكم برك مجرد فكره، واللي ما عندهاش ربي يفرج عليها ان شاء الله يا رب، رانا ندعي لكم.